خوتي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير. وكيف شفنا كانتي ديال اليوم لو 25/10 2020 راه دخل خوتي مطوكل، وحطينا لكم لو 6 2 13 في الكانتي. جرينا خوتي بجوج كي قلت لكم البارح، اللي بغى يجرب الجوج يجر، اللي بغى يجرب السيس يجر، اللي جرب السيس راه غادي تبقى ليه 6 11 في لابلاص و 6 2 في لابلاص. اما بالنسبه اللي جرب الجوج اخوتي راه غادي يشد جوج 11 في لاكان ولا بلاص، وجوج 6 في لابلاص. وبالنسبه للتيرسي اخوتي راه لعبت لكم بجوج 6 اكس توتال بالصحه والراحه. الناس اللي شدوا التيرسيه جوج 6 اكس توتال راه جا معاهم 11 تيرسيه ديزوردر. اما بالنسبه للكوارتي اخوتي راه غادي يبقى لكم بونيس ديال 3 ب 11. جرينا ب 6 8 اكس توتال يبقى لنا 11 سلوم. غادي يطيحوا لنا هنا بونيس ديال 3 ويا. سي دوماج اخوتي ما حطيناش ال11 هنا، كون حطينا ال11 مزيانه اللعبه. حطينا 8 توكال توكال على 11 بزاف، وتوكال هو التوكال بالكورسه تقريبا. وجابوا توكال جابوا 16 و16 ها هو فين حطيتو اخوتي، راه مدور عليه وقلت لكم راه 5 بلاص ما يتحيدش. راه الكورسه الاخرى ديالتو جاي مع 18 بارتون في 1600 متر، جا فيها 17 ايام هو الاخر. دونك راه غادي يجي في هاد الكورسه هادي. راه حطيتو لكم 5 ايام، ها هو فين درتو لكم 5 ايام بالفلتر. حطيت لكم 6 باز والجوج. راه قلت لكم ما غاديش يخسر الجوج، حطيت جريت به ها هو باش تاكدوا بانني ما عارفو ما غاديش يخسر. راه حطيت 6 بغيت نجربه وعقت بان الجوج هو اللي صحيح، وجريت بالجوج وفعلا راه جا الجوج في لاكان. اما بالنسبه للسيساج حطينا ليه لا باز وراه جا تروازيام اخوتي. و 13 راه جا معاهم كاتريام 5 والسيس جا كاتريام. علاش نقول لكم اخوتي بقاو تردوا معايا البال، راه هادو اللي تندور عليهم هما العواد اللي تيكونوا صحاح. سي دوماج ما جالناش الربعه بلاصه 13. كون حطينا هاد 13 ودرنا 2 زيكس كاع راه غادي يطيح لنا الديزوردر. انا نلعبو في الكانتي بجوج 6 11 2 زيكس ونلوحهم اللور وغادي يطيحوا لنا العيودان. غنلوحو غير الطويكلات من هنا، وما حطيت لكم 16 وال15 واحد في هاد الجوج الاخرين غادي يضرب. وفعلا جا 16 هو ضرب. غدو رجعوا الفيديو ديال البارحه تلقاوه هاك 16 مدور عليه، ودرت لكم في الاخر قلت لكم 5 ايام. بالنسبه للكوانتي اخوتي راه غادي يبقاو لنا بونيسات ديال 3 ويا 11 غيتلاح في السلوم كما العاده، وغتبقى جوج 6 11 جوج 6 11. وبالصحه والراحه الناس اللي ربحوا معنا مجددا، نكونوا بعدا ان شاء الله ردينا لكم شويه من كانتي اللي تقاسينا فيه البارح. وانا اليوم اخوتي راه ما شديتش تينا الكانتي، ما شديتش ديزوردر، ولكن طاح ليا بونيس زقلتهم. لعبت 8 ولعبت 10، لعبت الطواكل وما لعبتش 16، لعبت 13. واللعبات اللي لعبتها خوتي هما هادو. لعبنا هاد اللعبة هادي، ها هي جوج 6 جوج 4 6 8. كون حطينا 13 هنا نصرفو غير 4، و 16 هنا ديزوردر بغا يبقى لنا هنا، ها هو خوتي ضيعناه. 16 13 جوج 6 13، ونقتلو الربعة. لعبنا الربعة بلاص 13 ولعبنا هذا بلاص 16 توكا. كيف تتشوفو كاتريان، وفعلا جا 16 كاتريان. الجوج هو جا في لاكان، وتنقلبو على الاوردر ان شاء الله، وبغينا نطيحو في الاوردر. ولعبنا الورقة الاخرى حتى هي خلينا فيها الديزوردر. كيف تتشوفو معايا اخوتي نفس اللعب، نفس اللعبة اخوتي. جوج 13 6، حطينا 8 والعشرة. سي دوماج، هذا هو اللعب. المهم راه ما تقاسيناش، دينا طاحوا لنا الثلاثويات. وبالصحة والراحة للناس اللي ربحوا معنا اليوم. بالنسبة للكانتي ديال غدا ان شاء الله اخوتي، عندنا كانتي ديال البلا كورسا اغوش تيران غازون ري شوفو دو 4 اي بليس، مسافة 2100 متر، 44 ألف أورو. الديبار مع الوحدة
وخمسين دقيقة. هذا كان ديال لو 26/10/2020 خوتي، لو 26/10/2020. بالنسبة للجواكا اللي عندنا كراستوس على الواحد، عندنا باسكوير على الجوج، كونغيو على التروا، رويس على الربعة، فيلون على الخمسة، بودوت على السيس، سوجي على السبعة، مونا على الثمانية، مونديزابال على التسعود، هاردوين على العشرة، بلوندي على الحداش، لوغراس على الثناش، اوراني على التريز، غيون على الكاتورز، مارسياليس على الكانز. والكورس راه فيها خوتي 15 بارطون. بالنسبه للعوده المجهدين كما تنقول لكم اخوتي، راه هما اللي تندور عليهم. وراه عندنا الكانز زوين، 14 11 9 8 5 4 2. هادو هما العواد اللي تيبانو لي اخوتي مزيانين، انا حطيتهم لكم في 8 تشوفوا هنا. بالنسبه للكورسات اخوتي، راه عندنا لو ان داير الكورسه الاخرى ديالتو في 2000 مع 6 بارطون، تيبقى 5 ايام 59 كيلو باش دارها في الكورده ديال الربعة. هذه في كورده 13. عندنا لو 2 جاي زيرو في الكورسه الاخرى، الكورده ديال 1 غدا جاي في الكورده 9 جاب 62 زيرو، بالدار ناقصين ليه 3 كيلو. وراه تيبقى زوين باسكوير راه يجي معاهم ان شاء الله. بالنسبه لو 3 ديال الكورسه الاخرى ديالتو في 1800 مع 11 بارطون كورسه عاديه، تيبقى لو 3 5 ايام. لو 4 دير بروميير في الكورسه الاخرى في 2000 مع 6 بارطون كورسه عاديه، وتيبقى لو 4 اخوتي راه مزيان. لو 5 الكورسه الاخرى دير فيها بروميير في 2000 مع 12 بارطون كورسه عاديه، تيبقى لو 5 اخوتي تا هو راه مزيان. واخا واحد حطيتو ليكم. لو 6 بودوت دير كاتريام في الكورسه في 2000 مع 6 بارطون، غادي يتلاح 5 ايام. بالنسبه للسبعه غادي يتلاح حتى هو اخوتي 5 ايام. دير 9 في الكورسه الاخرى في 2000 مع 12 بارطون كورسه عاديه، غادي نلوحو حتى هو اخوتي 5 ايام. واخا هكاك راه السبعه يقدر يتلعب في لاباز، اللي بغا يلعبو اخوتي يلعبو، راه تيبقى السبعه مزيان. الجوكر اللي راكب عليه راه مزيان، راه جاينا بيان، راه يقدر يجي اخوتي معاهم. بالنسبه للويت دير بروميير في الكورسه الاخرى في 2000 مع 15 بارطون مع 13 بارطون في 2150 جي بروميير، و تيبقى لويت راه مزيان اخوتي. لو 9 الكورسه الاخرى جاي فيها 8 ايام في 2000 مع 13 بارطون، تيبقى اخوتي 5 ايام لو 9. و لو 10 لو 10 هاردوين راه جاي 8 ايام في الكورسه الاخرى 2000 متر مع 12 بارطون لوحو 5 ايام. لو 11 بلوندي ديال الكورسه الاخرى دوزيام مع 16 بارطون في 2400 كورسه عاديه، و تيبقى لو 11 اخوتي راه باز. لو 12 غادي نلوحو اخوتي 5 ايام ديال الكورسه الاخرى تروازيام في 2000 مع 14 بارطون كورسه عاديه. بالنسبه لو 13 داير 7 ايام في الكورسه الاخرى ديالتو في 2000 مع 12 بارطون لوحو 5 ايام. و لو 14 اخوتي راه داير تروازيام في الكورسه الاخرى مع 15 بارطون في 2000، تيبقى لو 14 راه مزيان. وبالنسبه لو 15 اخوتي ديال الكورسه الاخرى بروميير في 2000 مع 12 بارطون كورسه عاديه في الكورده ديال الواحد، غدا جاي في الكورده ديال العشرة، وتيبقى حتى هو راه مزيان. ولا باز اللي عندنا اخوتي باش غادي نبازيو ان شاء الله، غادي نبازيو اخوتي بلو 11 غانيون بلاستيك تيرسي 11 4. غادي نديرو في كوارتي 11 4 15. غادي نديرو 11 4 15 2 اكس توتال. هادشي اخوتي راه باكس توتال. و 11 4
15 14 اكس توتال. الله يسهل عليكم اخوتي، ما تنسوش تابوناو، بارطاجيو مع اصحابكم القناة، وبالصحة والراحة والناس اللي ربحوا معانا، وتنشكركم بزاف بزاف على الدعم وعلى لي لايك. تنتمنوا اخوتي نشدوهم ان شاء الله غدا.